السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم إخواني أخواتي معنا في هذا الفيديو الجديد اللي صراحة غادي نشوفوا فيه أشياء اللي هي مثيرة، لهذا تابعوا الفيديو حتى النهاية وأعطونا الآراء ديالكم من خلال التعليقات. ما تبخلوش علينا ب like، like ديالكم مهمة للقناة باش هذا الفيديو يقدر يوصل لجميع المغاربة في جميع أنحاء العالم. هذا فضلا وليس أمرا إخواني أخواتي الكرام. في هذا الفيديو الجديد اللي غادي نشوفوا فيه صراحة واحد الفيديو اللي هو جميل، واحد الفيديو صراحة قربالة في البلاطو الجزائري بسبب المغرب والصحراء المغربية. إخواني أخواتي تابعوا معنا حتى النهاية وعطونا الآراء ديالكم من خلال التعليقات، وما تبخلوش علينا ب like، like ديالكم مهمة للقناة باش هذا الفيديو يتبارطاجا ويوصل ويقدر يوصل لجميع المغاربة في جميع أنحاء العالم. هذا فضلا وليس أمرا إخواني أخواتي الكرام. وصراحة توحشناكم، توحشنا الفيديوهات.